شي الفيديو هذا ما غادي يعجب حتى شي واحد، ولكن ضروري ما نوصلوا الفكرة وفابور. اليوم كاينين في المطار ديال غواروليوس. هذا اليوم غادي نوريكم كيفاش تخرجوا من المطار، كيفاش ديبلاصاو فابور. بالنسبة للناس اللي جايين اول مرة، حكا انا تالف، ما عرفتش منين نخرج، ما عرفتش منين ندير، فين نتصرف، فين ندير. اول حاجة بعدا نهضروا عليها هي الصرف. الصرف ما يمكنش تصرف لنا في المطار حيت الصرف ناقص بزاف. انا غادي نوريك الطريقة كيفاش غادي تخرج من المطار. جيتي اخويا معطل بالليل، ما فيها باس لو بقيتي بتينا في المطار شنو غادي مع الصباح. المهم بقى معايا في الفيديو، غادي نوريك كيفاش. المهم اول حاجة غادي نبداو بها هي بلاصة ديال الصرف. ها انتم، انا نوريكم فين تصرفوا. ها انتم، هنا في المطار كاين داك ال banco do صرفه. هاد ال banco do صرف، هاد ال banco do صرفه هو فين غادي تصرف. ولكن المشكل فين كاين؟ هو انهم كيصرفوا لك داك الشيء طايح بزاف. يعني كنتي غادي تصرف، غتصرف واحد 50 دولار ولا 50 اورو ولا 100 دولار ولا 100 اورو باش غادي تخلص. المهم بالنسبة لل déplacement، كيفاش غادي نديبلاسو من برا المطار؟ انا نعطيك واحد جوج الاختيارات وانت عزل اللي بغيتي. كاين الاختيار الاول ديال انك دير inDrive، دير inDrive ديالك ويجي ويهزك من الباب ويديك l'hôtel اللي مريح فيه. وكاين الاختيار الثاني هو انك ديبلاسا في البيس ديال المطار فابور، وغادي تمشي للمحطه ديال المترو وغادي تركب غير ب5 ريال. ولكن غادي نوريك خطوات. انت جيتي هنا ما عندك لا connexion لا والو، غنوريك كيفاش activer connexion بعدا في التليفون ديالك، ونوريك كيفاش غادي تخدم خطوة بخطوة بخطوه. المهم اول حاجة غادي نبداو بها هي connexion. ها انت تبع معايا، ها انتم، ها هو التليفون، الويفي، ها هو غواروليوس ويفي. ها انت كتكليكي عليه بحال ما هكا كيدخل، ها هو تكونيكتا، ها هو connecté. الشي ما كتحتاج حتى شي حاجه. كتجي كتقلب على inDrive ديالك. فين هو inDrive ديالنا؟ ها هو inDrive. طن كتدخل inDrive، صافي، هي عندك connexion ديال. ها انت فين كاين انت دابا؟ ها انت دابا كاين في ال terminal 3، كنتي في ال terminal 2، كنتي في ال terminal 1، كلشي كاين عندك هنا. كيطلع لك localisation sur place. شوف شحال من inDrive واقف قدام الباب كيتسناو فيك غير تخرج. المهم ندوزو لثاني مرحلة اللي هي البيس لي فابور. انا كندوي هنا على الناس ديال ال inDrive. ها هي connexion، وريتك كيفاش تخدم connexion. ها هو inDrive راه موجود هنا. الا بغيتي تقضي الغرض، بغيتي تمشي ديبلاسا، تقول لا مشي في البيس، الا كنتي كتعرف تميتريزي وكتعرف تخدم ب Google Maps، راه تجي قضية سهله، تقدر تمشي تقام على قضية رخيصه. بغيتي تمشي في inDrive، راه تمشي direct في inDrive. المهم حنا كنبسطوا وكنقلبوا على اقرب الحلول وما نخليوش بنادم ينصب عليكم. نكملوا الفيديو. بالنسبة لبنادم اللي غادي يقول لك حكا كيفاش دزت ولا كيفاش، القضية سهله، راه تبع غير البلايك، غير البلايك راه فيهم كلشي. ها شوف غير البلايك، راه كاينين ب l'anglais وكاينين بالبرتغاليه، والبلايك راه تبعتيهم، راه قضية سهله. اي حاجة كاينه عندك في البلايك، ما تحتاج كاع تلف. المهم انتما دابا حنا خرجنا من المطار او الباب ديال المطار. دابا غادي نوريكم فين غادي تمشيو. ملي كتخرج كتلقى بعدا صحاب الطاكسيات مشتين هنا، كتلقى صحاب اوبر، كتلقى مشتين كيجي عندك: اجي نوريك، اجي اجي. رد البال اخويا، رد البال، يشدوك يشنشطوك. المهم ما علينا، ندوزو هنا. ها انتم اللي قلت لكم، ها هو الشيء. حنا باغي نمشيو للمحطه ديال المترو. ها هو، يعني غادي نشوفوا هاد.